حمو لأنهم ذهن دير هاي طلع درونات يمدي هذا على قاتم موجه أتابعني ما تندوي كيف عندك قرا أيون كبند قطعتي مو هايون زخانة نقر هاي له الحمد لله الله خير نكسي إذا كله تقطع أمي خطوة بدقة إنه تعال مقاطع لا كان سواشة ها روح لا أنا طلع درون مزور بر زور أنا أفتح في دراني لا ليش نايدي على المساوين ورميت كلا يا خان جاي لنا تأكد هو فيها رأي فيها تاوان رأي مثلا أو دي حالي نسنين ده وصل الحمد لله أنا كأبي زله الحمد لله تنكا I think قرف الحمد لله تنكا قرف no أتابعني نبي يقرر تو والله تبي قاعد هاي إلى فرقة